البروتين حرق لي شعري، البروتين طلع الجذور بتاع شعري شيطه وكلها مموجه، البروتين قطع لي شعري. من ساعه ما عملت بروتين شعري ما بيطولش، من ساعه ما عملت بروتين الجذور بتاعت شعري بقت اوحش من الاول. البروتين كله سلبيات، ما فيهوش اي ايجابيه واحده. اوعي تعملي بروتين. الفيديو ده هعرفك كل تفصيله عن البروتين، خليكي معايا في كل الفيديو عشان ما يفوتكيش اي تفصيله منه. هاتي بقى مشروبك اللذيذ كده واقعدي معايا كده ندردش ايه حوار البروتين ده من واحده متخصصه بقالي دلوقتي اكتر من 17 سنه. هديكي الخلاصه زي ما بيقولوا، انا لا مع البروتين ولا انا ضد البروتين، انا هبقى محايد في النص وهقولك كل حاجه عنه وانتي اختاري اذا كنتي تعمليه او لا، يناسبك او لا. ايه قصه البروتين؟ طب ما تيجي نرجع ورا كده من 15 سنه او 14 سنه، كان في حاجه اسمها ايه؟ كرياتين، هو ده البدايه. لكن البروتين ده تطور الكرياتين. ايه هو الكرياتين؟ الكرياتين اول ما ظهر في البرازيل، والماده الاصليه الخام كانت في البرازيل، دي اول ناس عملتها. وكان ساعتها نسبه الفورمالين اللي فيه عاليه جدا، لدرجه ان اول ست استخدمت الكرياتين ده على شعرها في البيت، وده كان غلط. كان المفروض ان هي تستخدمه في مكان مخصص يعني علشان يبقى فيه تهويه جامده. والست دي كان عندها حساسيه على الصدر شديده، فمن كتر الدخان اللي طلع منه وهي بتعمل البيبي ليس جالها اختناق وماتت. فالكرياتين اول ما طلع كان طالع الاول نسبه الفورمالين فيه عاليه جدا علشان نفرد الشعر. هو الفورمالين ده انا مش بستخدم البروتين ولا الكرياتين ولا الحاجات دي عشان نسبه الفورمالين اللي فيه. على فكره الفورمالين ده في الجبنه، الفورمالين ده في حاجات كتير جدا انت بتستخدميها في حياتك اليوميه عادي ومش بتشتكي منها. هي المشكله في ايه؟ في النسبه اللي بتتحط. كل ما النسبه تبقى اكتر كل ما تبقى مضره اكتر، هي دي الفكره. المهم بعد الحادثه دي ما حصلت بتاعه الست اللي توفت دي، يعني ابتدوا يعملوا نوعين من الكرياتين. كرياتين معالج وده كان بيدي نسبه فرد، يعني بيخلي الشعر ايه ويفي كده زي اعلانات الشامبو مثلا. ونوع تاني بنسبه فرد وده كان بيبقى نسبه الفورمالين فيه عاليه، بس مش عاليه لدرجه ان هي برضو تعمل اختناق، يعني كانوا بيوزنوها شويه. ما كانش لسه في حاجه اسمها زيرو فورمالين، وهنتكلم برضو عن نقطه الزيرو فورمالين معناها ايه. ابتدى بقى في النوعين دول، نوع بيدي كده ونوع بيدي كده. اللي عايزه تعالج بتاخد النوع ده مش هاممها الفرد 100%، واللي عايزه تفرد بتاخد النوع ده. فضلوا على كده ماشيين سنين وخلاص. هو الكرياتين هو رقم واحد وزي الفل، وكان نسبه الشكاوي منه مش كتير قوي لان المنتجات منه ما كانتش لسه كتير. كان لسه احنا بنلعب مثلا في 4-5 منتجات اسامي كده، فلسه ما كانش حاجه كتيره قوي. بعد كده ابتدى يظهر حاجه اسمها البروتين. والبروتين اول ما طلع كان الاول حاجه اسمها بروتين امريكي. انا فاكره البروتين الامريكي ده كنت تحطيه على الشعر لا يديكي نسبه فرد ولا نسبه علاج ولا اي نسبه، هو كان الناس فرحانه باسمه، اسمه بروتين. فايه البروتين ده عامل زي البروتين اللي بياخدوه في الجيم ومش عارفه ايه، فاحنا نحطه على الشعر. في ناس كانت مبهوره بيه الاول بس هو ما كانش فعلا بيدي اي حاجه. لدرجه ان في ناس كنت اعرفها شخصيا كانت بتجيب كريمات الفرد اللي بتتباع عند مستلزمات التجميل، واتقالت لي والله لما انا اشتريته في الاول وقلت لهم ده ما بيفرقش يا جماعه خالص، قالوا لي كله بيعمل كده، هاتي كريم فرد اخلطي ده على ده هيديكي نسبه فرد جميله. والناس هتفرح تقول لك ايه ده انت بتشتغلي في البروتين اللي لسه محدش يعرف عنه حاجه. وانا والله رفضت. بعد كده ابتدى يطلع انواع كتير من البروتين. انا بديكم التطور كامل ليه؟ عشان تبقي فاهمه ايه اللي حصل او ايه التطور اللي احنا وصلنا له لحد دلوقتي من بدايه الكرياتين لحد الايه البروتين. طبعا في النص بقى في حاجات بتطلع زي التريتمنت والشي والكريستال وحاجات كلها عماله تطلع وايه اب داون، يعني بتطلع وتنزل. احنا فضلنا على البروتين. جه في الاخر قال لك ايه؟ البروتين ده بقى فيه منه انواع كتير وبقى فيه ناس بتشتكي لان في حاجات مضروبه. خلوا بالكم في حاجات بتتباع في العتبه وكده، الاماكن دي بالكيلو مش باللتر المتبرش ان احنا بنجيبه من بره ويطلع عنا فيه، لا بيتباع بالكيلوهات. وممكن كمان بتلاقيه في نفس، يعني انا شفت والله العظيم كان في نفس الازازه اللي انا بيطلع عيني عشان اشتريها بتتباع في العتبه سعرها اقل من ثمنها مرتين. فالناس اللي اصحاب احنا بنسميها في السوق الدارج بتاعنا حنفيه البروتين، يعني اللي عنده حنفيه في المصنع دي بتعبي منها ازايز كتير باسم المنتج بتاعها وخلاص كده، يا خدت ايه اسم ليها منتج ليها خاص بيها هي، فهي اسمها الحنفيه.
فدلوقتي هم قالوا ايه بقى؟ قالوا احنا لازم نغير الاسم. يعني كل نفسك ازاي؟ هو البروتين مفيش اي حاجه، بس هنطلع منه شعب كده. ايه هي بقى؟ شعبة البوتوكس وشعبة الفيلر. ايه ده؟ ما هو في حاجه اسمها بوتوكس وفي حاجه اسمها فيلر، هما في الاصل بروتين، لكن المسمى بوتوكس، المسمى فيلر، المسمى كافيار، المسمى وات ايفر بقى اي اسم، ميه الدهب، مش عارف، كله بروتين. طيب هو فيهم فرق؟ في فرق. مثلا البوتوكس ده بروتين بيدي فوليوم اكتر للشعر، نسبه الفرد على حسب حاله الشعر. الفيلر بيدي علاج زياده شويه للشعر، برضو فرده على حسب نسبه الفرد، بس في ناس بتضيف حاجات شويه علشان ايه؟ تزود نسبه الفرد لو عامله ايه حبه كده. بس الفيلر بيناسب اكتر الشعور الناعمه اللي فتلتها ناعمه، او الشعر الافريقي. في شعر افريقي هايش كده قوي فتلته ضعيفه، فبيبقى عايزه ماده ضعيفه عليه مش ماده قويه. طيب انت كده شرحتي كل الانواع وكل حاجه، بس انت ما قلتلناش ايه السبب. انا عملت شعري بالبروتين وشعري اتحرق، انا عملت شعري بالبروتين وشعري كله اتقطع، شعري كله باجي اخد الشاور بلاقيه كله قدامي عمال يقع، بنام واصحى الاقيه كله باظ، الفتله اللي طالعه من شعري بقت اوحش من قبل كده. ايه الاسباب؟ في اسباب عامه وفي اسباب منك انت. هبتدي الاول بالاسباب العامه. ان النوع ده اللي انت عملتيه ما كانش مناسب ليكي، انت كان مناسب لك حاجه اقوى، او كان مناسب لك حاجه اضعف. انت حطيتي على شعرك ماده قويه قوي فحرقت الشعر، او حطيتي ماده ضعيفه قوي فبرضه بوظت الشعر، ما استفدتيش بحاجه. تاني سبب هو المتخصصه. يا اما المتخصصه ما مشيتش على الخطوات مظبوط، ولو طبعا اي كوافيره الزق وخلاص الحاجه، يعني طبق وخلاص، او طبعا انت في البيت. اغلب الناس دلوقتي بقت ما شاء الله كل واحده عندها اي بيبيليس تقولك ايه، انا بجيب البروتين الماده وبعملها انا في البيت. البيبيليس اللي عندك في البيت ما تنفعش لو واحده هتعمل شعرها بروتين، لازم بيبيليس معينه، لازم درجه حراره معينه. انا ما ينفعش ازود درجه الحراره والشعريه ضعيفه، او اقلل درجه الحراره والشعريه قويه. انا وانا بخصل كده بمشي بالبيبيليس على الخصله بنظري وبخبرتي، انا بعرف الخصله دي اتشبعت كده خلاص ولا لسه عايزه تاني امشي عليها. لان لو زودتي عليها خصله اتحرقت، التقصيف، الشعر طالع من الجدر محروق وبايظ، كلها شهرين 3 هتلاقي شعرك كله عمال يتقطع. يبقى عامل التطبيق عليه، يعني احنا بنقول مثلا تطبيق الماده على الشعر عليه مثلا 60%، الماده عليه الباقي 40%. لان في متخصصات حتى لو الماده ضعيفه شويه ممكن توظف لك الماده على شعرك انها تديكي اعلى درجه من الترطيب لشعرك والتغذيه والعلاج لشعرك، حتى لو الماده ضعيفه شويه، بحاجات بسيطه هي ممكن تضيفها زي ترميم، زي حاجه هي او امبولات بتضيفها لك على الماده، بترفع لك من قيمه الماده. فالحاجه الاساسيه ان انت تدوري على واحده كويسه تطبق لك. حوار ان انت تجيبي في البيت والبيبيليس اللي انت بتستخدميها ما ينفعش الا لو انت عندك بيبيليس محترفين. ولو عندك بيبيليس محترفين، يعني انت تعبتي انك تجيبي ماده او اشتريتي ماده بالشيء الفلاني، طب ما تحط يعني بدل ما تحطيها انت على شعرك وتهدري الماده، طب ما تجيبي حد يعملها لك، اكيد مش هتبقى بثمن الماده اللي انت شارياها. ايه بقى الحاجات الخاصه اللي انت بتقولي عليها فيا؟ لو انت عندك مشكله في الغده، لو انت عندك مشكله في الهرمونات، لو انت عندك مشكله في الحديد او الهيموجلوبين، يعني لو انت عندك مشكله في فيتامين د، اي مشاكل صحيه في جسمك، انت بتاخدي ادويه لقلب، لاي حاجه من دي، الحاجات دي كلها يا جماعه بتاثر على الشعر، بتاثر على الشعر الوقوع، بتاثر على المنبت وهو طالع يبقى شكله عامل ازاي. بس طبعا في حاجات احنا، يعني انا بعنايه كده لما بشوف الشعر ده بعرف انه العيب من الماده او العيب من المتخصصه. ان الشعر يبقى متقطع كله ده عيب ماده او عيب متخصصه. معرفش ارجح الاثنين انهي واحده فيهم الا لما اشوف الماده بعيني او اعرف اسم الماده ايه. لو عرفتي اسم الماده اقول لك صح ده العيب كده من المتخصصه، او العيب من الماده بنسبه مثلا 30-40%. او لو الشعر طالع من المنبت خشن جدا غير طبيعه شعرك الاصلي، يعني انت كان شعرك حلو وعادي اللي هو الكيرلي بتاعنا العادي، لكن لما خلاص ابتدى الجذور تطلع من البروتين، ابتدى الشعر اللي طالع خشن جدا وواقف، ده كده برضو عيب من البروتين. المشكله ان انا بتحرى الماده اللي انا بجيبها، بتحرى المتخصصه اللي انا بعملها،
طب انت قاعده دلوقتي تقولي انا اتحرى الماده واعرف ان الماده مش عارفه ايه واعرف ايه واعرف ايه. طب انا ما اعرفش اصلا الماده اجيبها ازاي كويس. هقول لك على نقط تعرفي ان الماده دي هتضرك وما تكمليش. لو واحده بتشتغل لك وانت حسيتي بواحد اتنين تلاته وقفي، ما تدفعيلهاش فلوس ومشيها. انا بقول لك كده شخصيا، لان هي كانت بتاذيكي وبتاذي نفسها، بس هي مسترخصه. يعني هي بالنسبه لها ده حاجه رخيصه بفلوس رخيصه، فهي بتسترخص عشان تكسب اكتر. لكن هي ممكن تاذيكي ان بعد كده ربنا يعافينا ممكن يبقى فيها امراض وحشه. اولا الماده ريحتها بتبقى حلوه، تمام؟ يعني مش حلوه، يعني في انواع كتير او روائح كتير قوي، بس الريحه مقبوله. لو جيتي شميتي الريحه بتلاقيها الريحه مقبوله. لكن في مواد لو جيتي شميتيها ما تقدريش يعني ما تقدريش مناخيرك تعتب كده غطا الازاز، الريحه بتبقى وحشه جدا. اول ما تيجي تشمي كده بتحسي باكلان شديد قوي في مناخيرك، وهي بتبتدي توزع وتعمل البيبيليس والكلام ده، هتحسي بحرقان في عينيكي شديد قوي وصداع في دماغك. الدخان هيبقى كتير جدا لدرجه ان انت مش عارفه تاخدي نفسك، بالذات لو انت عندك حساسيه او مريضه ربنا يعافيكي يا رب. هتحسي ان انت حرفيا بتتخنقي. حسيتي بهرش شديد قوي في دماغك لدرجه ان انت مش مستحمله ان هي تبتدي شغل، يعني بتقولي لها لا انا مش قادره، انا هموت خلاص مش قادره. بتبقى التهاب. لو انت كمان لمستي كده، في ناس ساعات في الجلسه بتلمس شعرها فروه راسها، يعني بتلاقي عملت زي تحسس شديد قوي بيبقى في المنطقه دي، لدرجه ان في ناس التحسس بيوصل لجذور الشعر من هنا، بيبقى ده كله احمر وباين. هو ده من ايه؟ ده نسبه الفورمالين اللي فيه عاليه جدا. انا اعلى نسبه فورمالين اشتغلت بيها الكلام ده من حوالي 13 14 سنه، وكانت واحده جايباها، ولولا ان هي اتحايلت عليا، انا ما بطبقش اللي بمادتي عشان انا ضمناها، بس هي اتحايلت عليا ان جوزها كان جاي من السفر وانا غصب عني، يعني صعبت عليا بصراحه، فعملت لها شعرها. انا كنت بموت ساعتها وهي ما كانتش عايزه توريني الازازه. يعني انا لما رحت لقيتها حاطه في ازازه شفافه كده وانا اشتغلت، انا اقسم بالله عمري ما انسى اليوم ده. انا كنت بموت، وجيت في الاخر قلت لها انا عايزه امشي، مش عايزه حاجه خالص، لدرجه ان انا ما كنتش قادره اخد نفسي. وبعدين لما قلت لها انا همشي وكده، فهي اضطرت ان هي توريني الازازه. انا لقيت مكتوب عليها 12% فورمالين، ودي نسبه قويه جدا فعلا. يعني انا عمال ما خلصت انا خلاص يعني، وانا حرمت، يعني هو اليوم المره دي كان من سنين كتير وحرمت اعملها، ما بشتغلش غير بمادتي لان الماده انا ضمناها. فبقول لكم فعلا هي حاجه مميته وحاجه ربنا يعافينا بتسبب امراض وحشه. لان الفورمالين ده لما بتيجي تشتغلي بيه في البيبيليس بيطلع حاجه اسمها غاز الفورمالدهايد، والغاز ده ممكن يعمل امراض بشعه، يعني ربنا يعافينا منها جميعا. فيا جماعه تحروا قوي المكان اللي انتوا هتجيبوا منه او المتخصصه اللي هتعملوه. طب انا دلوقتي لا انا مش عايزه بروتين ووجع قلب بقى، انت عماله تقولي عنه حاجات وانا مش هتعب نفسي والكلام ده. خليني بقى في الحاجات الطبيعيه. الحاجه الطبيعيه اقدر اتحكم لك ان هي ان شاء الله باذن الله تعمل انبات للشعر، تتقل الشعر، تقوي الشعر، تلمع الشعر، تدي صحه للشعر، تطول الشعر، كل حاجه بامر الله تمام. الفرد مش هتفرد الشعر عشان نكون بنضحك على بعض، هتاخد وقت طويل جدا، والفرد هيبقى فرد بمعاونه، يا اما هتنشفي سشوار بعدها، وده انت كده ايه ضريتي الوصفه اللي انت عملتيها ما استفدتيش بيها، او هتلفي طاقيه بقى وتعملي. وفي ناس يا جماعه يعني من شغلي بقى، في ناس شعرها صعب جدا جدا، فبالنسبه لهم هي عايزه اي حاجه منقذه، فما تلوموش على واحده بتجري ورا انها تعمل بروتين او الكلام ده، بالذات ان الاسعار دلوقتي بقت غاليه جدا. فاغلب الناس بتروح للناس اللي عامله عروض، وربنا يعني ربنا يعافينا. يعني انا بناشد والله اللي عاملين عروض دول يتقوا الله. انا بلاقي عروض اقسم بالله العظيم، انا شفت واحده عامله عرض، هي المفروض ان هي كانت معايا يعني، وبعدين راحت عملت العرض ده ورجعت لي تاني، رجعت لي وهي اشد الندم يعني بعد 3 شهور. حتى انا سالتها طب انت ما عملتيش الجذور؟ قالت لي لما هتشوفيني هتشوفي انا قصدي ايه. انا شفت شعرها قسما بالله زي العروسه اللعبه، شعر كده بلاستيك. انتوا متخيلين؟ عارفه القطن لما بتحطي ايدك جواه كده وبتقعدي تشدي كده، عارفه انت الشعيرات؟ هو شعرها كده، هي مش عارفه تسرحه، مش عارفين نعمل حاجه، تقولي صلحهولي، هي مش عارفه تعمل كده. ليه؟ عشان جريت برضو ورا عرض من العروض. انا بديكم مثال، في ناس كتير قوي كده تفرح بالعرض اللي 500 جنيه وبتاع، وشعرك في ساعتها بيتفرد مسطره، عشان ما حدش يقول ايه طب ما الشعر اتفرد، في ساعتها بيتفرد مسطره. هي المصيبه بعد كده الشعر بتلاقيه
جدر وحش، الشعر بيقع، خلاص عجز. احنا عندنا حاجه اسمها الشعر عجز، ما بيطولش، محروق، كله طرفه من تحت محروقه، الجدر كله محروق، التقصيف عالي جدا، القصاقيس جامده جدا، واقفه ما بتنامش. في ناس والله العظيم يعني حكت لي ان لما مثلا حد بتعمل لهم بروتين او حاجه جالها فقافيق، اسمها فقافيق، يعني اللي هو التهاب او تحسس شديد قوي عمل زي يعني. انا قلت احاول انور لكم كده سبوتات على اهم النقط اللي ممكن تستفيدوا منها في البروتين عموما، سواء انت ناويه تعمليه او انت عملتيه ومش عارفه المشكله من ايه. طب انا دلوقتي عملت البروتين، بس اللي عملت لي سابتني كده، لا قالت لي استخدم افتر كير ايه ولا اي حاجه. اهم حاجه في المجمل بقى، انا مش هقول لك ارتبطي بافتر كير معين، استخدمي شامبو معين، استخدمي كونديشنر معين، مش هقول لك كده، لكن انا بتحرى ان الشامبو مثلا يبقى ما فيهوش ولا سلفات ولا كلوريد. انت لما تلاقي مكتوب عليه كده ان هو فري سلفات، مفيش خالص سلفات، خلاص هو ده نستخدمه. حمام الكريم احنا بنستخدمه عادي جدا، حمام الكريم ما فيهوش اي ضرر، عادي جدا، لكن الاحسن اشوف حمام كريم ما فيهوش نسبه زيوت عاليه. كل ما بعلي من نسبه الزيوت كل ما بقضي على البروتين بسرعه. البروتين الاحسن طبعا ان المتخصصه لما تعمل لك مثلا تقولي لها حطي لي مثلا امبولات، مثلا امبولات تساقط، امبولات ترطيب، او حطي لي مثلا لو ما فيش امبولات ممكن تحط لك ترميم مع الماده، ده بيعمل ترميم للشعرايه نفسها، فلما تيجي تشتغل تلاقي الشعرايه ناعمه في ايديها، ولما تيجي تغسل وانت بقى تتعاملي هتحسي بتراوت الشعرايه وان الشعرايه كده ماسكه نفسها. هو يعني ايه زيرو فورمالين؟ زيرو فورمالين دي يعني ما فيش فورمالين خالص؟ لا، زيرو فورمالين ده معناه ان النسبه 0.01، يعني 1% مثلا فورمالين، يعني حاجه بسيطه قوي. هو اللي هي دي نسبه الفرق، مش هنضحك على بعض. حتى اللي مكتوب عليه فري فورمالين لا، هيبقى فيه نسبه فورمالين بسيطه قوي، زي بالظبط الصبغه يقول لك ان هي ما فيهاش امونيا، خاليه من الامونيا. الامونيا هي اللي بتثبت اللون، في نسبه امونيا ضعيفه، عشان كده بيقول لك مثلا بيقعد 28 غسله او 27 غسله ويروح، لان نسبه الامونيا بتاعتها ضعيفه. دلوقتي مثلا واحده عامله بروتين او هتعمل بروتين وعايزه تصبغ شعرها، برضو السؤال ده بيتسال لي كتير جدا، هل انا دلوقتي ممكن اصبغ شعري بعد البروتين؟ ممكن، في انواع معينه، الانواع اللي امونيتها ضعيفه، مش هقول لك برضو اسامي، انت شوفي اي نوع الامونيا بتاعته ضعيفه. لو انتوا عاوزين اسامي ممكن تدخلوا نفس الاسم بشرة عند شعر على الانستجرام او على الفيسبوك، وانا هديكي انواع بعينها تجيبيها. طيب دلوقتي الانواع دي لو انا جبتها استخدم بعد البروتين، انت استني على الاقل اسبوع بعد البروتين وبعدين ابتدي ان انت تحطي الصبغه على شعرك. طب ينفع اشقر بعد البروتين؟ لا، ما ينفعش. التشقير عموما حرق للشعر، انا حطيته بعد البروتين انا ضيعت الماده تماما من ترطيب، والشعريه كده اتشال منها كل الترطيب اللي فيها. طب ينفع اشقر قبل البروتين؟ ينفع، بس على الاقل التشقير بالذات قبل البروتين على الاقل باسبوع عشان الشعريه تهدى، واعمل لها حمام زيت، حمام كريم، اخلي الشعرايه ترجع تاني، يعني احاول على قد ما اقدر ارجع لها الترطيب بتاعها شويه. طبعا كل ما انت مشقره، لو واحده مشقره مره تقعد اسبوع، لو واحده مشقره 3-4 مرات في الجلسه. في ناس عشان توصل للون معين ممكن تشقر 3-4 مرات، لا انت شعرك كده انتهى يا حبيبتي، انت اقل حاجه تقعدي شهر شهرين تعالجي شعرك عشان تبتدي تشتغلي. طب اللون الاساسي احطه امتى؟ بعد البروتين مش قبل البروتين، لان انت لو شقرتي وحطيتي اللون قبل البروتين وجيتي عملتي البروتين بيفتح حوالي من درجه لدرجتين على حسب نوعه. اول ما تيجي تكبس كده هتلاقي اللون غير. لكن في انواع من البروتين دلوقتي اللي هي الالوان الزرقاء ده بيعادل اللون، بيحسنك اللون، ده ما فيهوش مشكله. لكن البروتين اللي هو الالوان البيضاء العاديه لا، ده ممكن يلعب لك في اللون شويه، بالذات الالوان اللي زي الرمادي، لا ده بيطير الرمادي خالص، هيديكي اشهر. الاحمر لو انت عامله تحتيه تشقير هيطير الاحمر كله وهيديكي لون التشقير، يعني هيمسح الاحمر تماما. فالالوان دي بنعملها بعد البروتين، الا مثلا لو انت هتعملي الاحمر بالكونتراست الاحمر ده من غير اصلا تشقير، ده بتحطيه على شعرك عادي جدا بيديكي الدرجه بالملي. وبعد البروتين بيفتح كمان الشعر درجه، ما بيضيعوش ومش بيقرنش، لان مفيش تحته تشقير. وعموما انا بصراحه انا شخصيا بكره التشقير، يعني التشقير ده عباره عن حرق للشعر. انا ممكن اعلي درجه الصبغه قوي قوي عشان تديني درجه فاتحه، لكن ان اشقر شعري انا هقعد سنين، مش هقول لك شهور،
هتقعدي سنين تعالجي الشعر. اظن انا في الفيديو ده وضحت كل نقطة عن البروتين وكل الفرق بينهم والانواع بتاعته وكل حاجة. لو في اي حاجة انا ما ذكرتهاش او انت عايزة تعرفيها مني، اي سؤال ممكن تبعتيلي تحت في الكومنتات، تكتبيلي عن السؤال اللي انت عايزاه، او تبعتيلي على الانستجرام او الفيس، ابعتيلي على الصفحة برضو وانا هقولك الانواع وكل حاجة. لو انت وصلتي معايا للنقطة دي اتمنى ان انت تنزلي تحت في التعليقات تصلي على النبي وتسيبي اي كومنت او اي تعليق انت عاوزاه، اي سؤال ليكي يعني شخصي، تعملي لايك وتشيري لاي واحدة من اصحابك تستفيد لو بتفكر تعمل بروتين او عملت بروتين قبل كده. ويا ريت كده ولاخواتنا ربنا يفك كربهم باذن الله.